ويش قلتوا على السلامة ومرحبا بكم يا رجل، رجع بكم حسن réaction كالعادة والعويد. يا رجل اليوم ب réaction أسطورية خارقة العادة بالحق. اليوم باش نهضروا هضرة قوية وكاسحة بزاف كيما تقولوا. اليوم باش نعمل réaction على فوبيا إسحاق، منذ يوم هابطة عنا 348 ألف vues، بالحق خارجة على الآخر، 38 ألف like، ضعيفة في اللايكات أما في الفيوات تحفونا على الآخر. اليوم باش نهضروا هضرة عليها قوية و réaction تحفونا. كيف ما شفتوا هذه القناة الثالثة على اليوتيوب بالحق، والثانية والأولى والثانية زوج سكروا القناة الثالثة ناقصة دعم برشا برشا خاطر مازال جديدة. يدخل يتفرج على الفيديو يعمل abonner و commentaire تحفون كيفكم، ما تنسوش دعم ب like. وبالحق فوبيا إسحاق، كل التيتروات نتاعو والموسيقى نتاعو خارقة العادة على الآخر. اليوم ما فماش كليب، كلش موسيقى كهو باش نسمعوها مع بعضنا، نعطيكم ال note عليها من الاخر. وبالحق ما تنساش تعمل like و abonner و commentaire. نبداو توا في réaction على بركة الله. ولادي جو اخواتنا اللي بالجزائرية نحبكم برشا، والمجموعة الرزة على الاخر نعرفكم مش مخبيين الظن نتاعي ومش تعملوا l'abonner. نبداو توا، let's go. عنابي les jambes c'est nous les méchants، cagoule ou les gants، lyrique papillon، حمرا كي الميلان، عنابة يبون، مشنا في الي صحراوي kabyle، كافاني كاريك، بالادا magique، جيفارا اشيل، لاكازا والريم، عراودة بالسيم، قرقابو. نبداو في réaction ديما نقول نقدم تحية لاخواتنا الجزائرية بالحق، جماعة تحفونا على الاخر وشبابين ومحلاكم، ونعرف ندعمكم اسطوري على الاخر في قناة الاولى والثانية، ندعمكم اسطوري، وان شاء الله في قناة الثالثة زادة ما تبخلوش عليه ب like و abonner. نعم دعمكم اسطوري، وتكتبوا لي اش تحبوا نعمل réaction جديدة ديما، خاطر قناة جديدة هذه ما فيهاش برشا رياكسيونات، انتم تكتبوا لي بنا نعمل كنا réaction تحبوا عليها. ونبداو توا في réaction فوبيا اسحاق. قبل ما نسمعوها زاد ما باش نقولوش حاجة، بالنسبة لليوم أنا مريض، سامحوني أنا قعدت نعثر على الكلام نحبس فيه خاطر مريض وعلى التعب نتاعي، وباش نمرض تعب ومريض وعم réaction، ما تدخلوش عليا على التعب نتاعي وكل شيء، وتعملوا لي abonner خاطر بالتعب نتاعي وكل شيء. وقلت خلينا نعمل réaction خاطر فوبيا اسحاق يستاهل réaction، يستاهل برشا دعم، نحبو انا برشا كيف انا نحبكم وكل شيء، وانتم تعملوا لي l'abonner بالحق خاطر تاعو على الاخر، وفزيت بالسيف وعملت réaction. تو كان حاجة فقت بها في فوبيا إسحاق بالحق، نفس الغناء نتاعو كل نفس ال style نتاع الموسيقى، يعني مش هو يبدل فيه نفس ال style، يعني كي تفكرها الموسيقى هذه كيما الكليب اللي عمله قبل الفيديو هذا اللي 3 أسابيع التالي، نفس ال style نتاع الغنية بالضبط. بالحق أنا اش عجبني فيه، اسمع اسمع الفيديو نتاعو ديما، الفيديو نتاعو تعرفون على الآخر. نسمعوها، سمعتوها بالحق، قلت لكم ديما الهدرة نتاعو نفس ال style نتاع الموسيقى، وقاعد فما عباد تعمل نفس ال style نتاع الموسيقى وتخيب. اما بالنسبة لإسحاق، فوبيا اسحاق باللي يعاود style، باللي يعاود الموسيقى نتاعو ديما، حتى نفس الكليب يهبطوا برشا مرات ديما نعمل réaction، خاطر كل ما تسمعوه كل ما تعرفوا تسمعوه ديما تحسها ما احسن من قبل. بالحق بزاف هدرة بزاف كاسحة على الاخر، هدرة تحفونا على الاخر كما قلت لكم، خواتنا الجزائريين ديما كاسحين على الاخر، ونعرفوا جماعة شباب على الاخر. بالحق الهدرة نتاعكم نحبها برشا، ونحب ماذا بيا انا تجي ترحبوا بيا. بالحق نحب القناة هذه نتاعي الثالثة، ما تدخلوش عليه ب like و abonner، ديما نقولها لكم خاطر نرجع كما قبل، حتى المليون abonné في القناة هذيا، وما عادش نسكر غيري باش نبعد على الارشادات والحاجات الثانية في اليوتيوب، وانتم ديما معايا تدعموني ب like و abonner، نرجع كما قبل. تحبوا حتى نعمل réaction على كليبات نتاع فوبيا اسحاق اللي كتبوا لي في commentaire شكون نحب نعملوا réaction، حتى عادي كي تدخلوا يقولوا لي فوبيا اسحاق عندك musique تفرج عجبتكم نعمل réaction، قولوا لي في commentaire عاد نرجع نقول. انا بالنسبة لي انا نحب نعمل réaction برشا من غير هذيا، وكل واحد يكتب في commentaire في الانستغرام وصف شو على الانستغرام، حتى كان ما ردتش عليكم على اليوتيوب ما يبقاش وقت باش نرد عليكم، تجوني في الانستغرام تكتبوا لي message نرد عليكم، وديما ستوريات وديما جديد بتاعي في الانستغرام. كنا على الانستغرام توا كيما 777 تلقوا في الوصف اللوطة او اللي نكتبوا لكم في المكان تلقوا قدامكم اللي موجود، ونبدا نكملوا في اخر دقيقة. توا نعطيكم note من غير كليب، نعطيكم note كان على الموسيقى، note على الموسيقى. 10، بالحق 10 من 10، خاطر عجبتني على الاخر، ما طيحت ال moral اللي الجزيريه. وبالحق عجبني على الاخر تاعكم والهضره نتاعكم تعجبني على الاخر. زاد كيما تشوفوا فوبيا ستار، ما هذه ما نحكي عليه، ديما number 1 بالنسبة لي انا.